صيف. رجعنا لكم في موجة صيف، مرحبا بكم الناس كل وين ما كنتوا تسمعوا فينا. نص نهار و49 دقيقة. الرجال ديما يقولوا علاش ال beIN وال rubrique ليك ديما للنساء والرجال ما فماش ريحتهم. عندهم اليوم حق، عندهم حق علينا. اليوم dédicace للرجال، على راس احمد، على راس حبيب، على راس معز اللي نورنا في استوديو راديو ميد. اشتر معناها العباد اللي تخدم معانا وكل اشترى رجال. رجال. في الاخر ما نش في الاخر ما نفرحوش بهم. به يا سيدك نتعداو ساعة ال beIN. beIN beIN. كيما احنا فتحيه عندنا les accessoires اللي نعرفوا احنا تو، كان كنا قبل كي نقولوا بحر مايو زاد même pas تغزر روحك في المراية كي تلبسوا المايو، وامك déjà تحط لك منشفة اللي تجي قدامك وتمشي للبحر. تعوم تعوم، حتى écran ما نحطوهاش في وجوهنا. حسرة. نعوم نعوم نزرق ونروح لين ولو مبقعينك، حتى الشمس بلايص ما تحكش فينا. تو وليت البحر ب les accessoires نتاعو، معناها تويكا واحد نبدا نشعر ومكياج. تو تحضر روحك للبحر اكثر من تحضر روحك وانت ماشية للعرس. معناها كي واحد يقول لك هاي البحر تقول له لا، شو حالتي، فهمت شو حالتي مش تاع بحر اليوم. على ذاك الرجال زاده فتحيه dernièrement ولاو يحضروا رواحهم قبل ما يمشيو للبحر. كيفاش؟ نعرفوا اللي برشا رجال يميلوا les accessoires اللي يتحطوا في اليدين. عجبك احمد؟ في اليد احمد بدات تعجبه الحكايه. donc les accessoires هذوكم راهم حاجة مزيانه برشا وطالعين la mode على الاخر، على رغم انهم هما معناها فيهم برشا بساطة لكنهم فيهم برشا اناقة وتزيد الاطلاله نتاع الراجل تميز وتعطيها هكا رونق خاص. على ذاك لازمكم تختاروا بعناية اي حاجة واي قطعه باش تزيدوها زيادة بخلاف الشورت كي باش تمشيو للبحر. على ذاك فما نلاحظوا تو dernièrement ولا فما les accessoires المستوحات من البحر، معناها تحس اكلي فيها يا اما كل شو اسمها المرسات voilà نتاع البحر. هذوكم الكل راهم مجعولين باش يمشيو بهم للبحر ومزيانين على الاخر. donc كيما قلت لكم les accessoires هذوما لازمكم حتى كي باش تاخذوا ال matière، تاخذوا matière تنجموا تدخلوا بها للبحر، معناها ما يجيش زاده تلبس les accessoires نتاعك وتجي توصل باش تعوم تنحيهم الكل وتمشي تعوم. donc voilà ماذا بينا يكونوا مصنوعين من الجلد. merci beaucoup معز. والا الاساور ال métal، اما ال métal اللي تنجم تمس به الماء وما يتهلكش. اي بربي الاصفر مش البحر. اي لا لا، surtout مش حتى شيء ما يعجبنيش انا في الرجال. فما زاد les accessoires المصنوعين من الخرز، الخرز هذوك مزيانين على الاخر نتاع بحر ويعطيو اكل لك اللمحه العصرية والمميزه للمظهر. كيف كيف باش نحكيو على المبالغه، لازمنا نتجنبوا المبالغة في les accessoires، معناها تطلع تهبط ماكش مرارة، معناها تضربلاش les accessoires من القريب مرفقك، كلها les accessoires maximum كان باش تزيد بخلاف الكعبة تزيد الثانية هكا هو، معناها زوز مزيانين يبداو على اليمين والمونجيلا على اليسار، والا تلبسهم واحدة مع المونجيلا والا زوز مع المونجيلا، pas plus. تردش روحك كي بوسعديه. ما تردش روحك عاد كلك غجريه غجريه. donc هذه تكملك الاطلاله نتاعك. وماذا بيك زاده باش تختار les accessoires نتاعك، تختار des accessoires يوالموا البشرة نتاعك. معناها مثلا انت ابيض برشا ما تختارش accessoire beige لونها والا ما تبانش مع البشرة. ما تبانش معناها مع ال peau نتاعك. مثلا اختار ال noir، ال marron، ولا حاجة روج، حاجة attirante. كيف كيف للرجال السمر ماذا بهم يميلوا les accessoires ال fluo، خاطر ال fluo يمشي ياسر مزيان مع اللون الاسمر. به هذا كيما كي باش نقولوا ما نبالغوش. باش نمشيو les accessoires الاخرى اللي تنجموا تلبسوهم زاده في البحر الرجال ويعطيوكم هاك الاطلاله المزيانه، هما les chapeaux. les chapeaux ال classiques نتاع البحر مزيانين برشا، اللي احمد déjà عنده منها الشابو هذيك ومزيانه توتيك يا احمد. donc les chapeaux هذوكم زاد لازمهم كي تختار لون الشابو لازم يمشي مع شكل الوجه نتاعك ومع لون ال peau نتاعك زاد. تقيس وتغزر المرايه، مش تشري تحط فوق راسك وتطلع. قيس واغزر. الحجم ظهر لي زاد. صحيت، زاد مش راسك كبير. زيد تكبروا بمظله. لا، parasol صغيره. فما اللي تبدا ما دخلتش في الراس، تبدا محطوطة حطان معناها نتاع هكا، كي باش يضرب شوية هواء تطير الشابو من فوق الوجه. donc لا، وماذا بينا نركزوا في ال tendance نتاع 2020 على الشابوات اللي مصنوعين من القش. تعرفوه القش، مش الزعفة، نحكي على القش اللي يبداو هكا منتفين شوية هكا على الجناب نتاع الشابو. هذوكم tendance على الاخر السنه. وكيف كيف les chapeaux نتاع البيسبول، نتاع الجماعة اللي يلعبوا البيسبول، زاد طالعين على الاخر السنه، مزيانين. باش نزيدك اللمسة الاخيرة اللي هي لازم تكون bien étudiée من شفت البحر. ما تنجمش زاد انت تكون يا اش تسمع حبيب، معناها انا باش نخرج. لك بحر لازم تكون متناسقه على الشورت نتاعك. ما تنجمش تكون الشورت نتاعك انت هاواي كله noir وما شفت البحر زاد هاواي وكلها noir، ما تركبش على بعضها الحكايه. كان باش تبدا انت لابس الحاجة ال imprimée واللي فيها هكا خوذه في الشورت وفي المريول، تهز منشفة unie. كان انت لابس حاجة unie ما فيها باش تكسر بمنشفه تبدا هكا فيها les impressions ومزيانه، وهكا تكون اطلالتك كاملة ومزيانه متناسقه، وتكون انت مازال داخل البحر يا احمد. احمد ضاري منشفة واحدة عندها 3 سنين. تهريت مشيت بلاحت، ما عادش فما، ما تهزش منشفة معاك للبحر. شبيه معني منشفة حايفة. تاع البلاصة اللي يمشي لها. اخرى، donc déjà منشفه مش نتاعهم مسروقه من الاخر، المنشفه يستعمل فيها احمد المناري. bon، rubrique هذه احمد لا تمت لك بصله، مانيش عليك، مانيش نحكي معاك، احسب روحي ما قلت لك حتى شيء. كانت هذه ال Be In لليوم. Be In، Be In. نحن نرجع لكم في ساعتنا الاخرانية من موجة صيف، ما تبدلوش الموجه، شوي اخر جيكم موجز الاخبار، لكن tout de suite.